الطبيعة ديال الذكر راه خصو يكون مرجل. واش عباد الله، واش دابا واش بغيتي تكوني انت في الدار، جالسة انت في الدار انت وراجلك وتسمعي الصداع في السطح ويقول لك طلعي شوفي شكون كاين؟ واش دابا هذه دابا ديريها؟ واش تقبلي الراجل يقول لك ديري هذه؟ وراه حنا هادشي غادي لهادشي غادي، راه هذيك البوطه اللي تكلمت عليها اللي غتنوضي تصاوبيها كتقولي الكفاءة، وانت تما راه كديري الفنون الحرب، طلعي وخليني جالس الدار، خليني تدابزه معاه. راه الراجل عنده التزامات، عنده مسؤولية اللي ما اختارهاش، هكاك خلقوا الله، هو اللي خصو يدير ذاك الاهل ديالو هكا. وملي كدير انت لوليداتك والمراة كدير هكا، المفروض ان كدير هكا، هذيك المراة كتشعل لك فتيله لداخل، ماشي باش تحرق لك الدار، كتشعل لك باش كتنور وكتقاد داك الشيء وكتقول لك انت كحز هنايا، انت دير هنا، وانت ونستمر والحياة تستمر. بغيتي تخرجي تخدمي خرجي خدمي، ولكن شنو هو الاساسي عندنا؟ هي الاسرة، اللبنة الاساسية ديال المجتمع هي الاسرة. المجتمع ديالنا واحد النقد، وبغيتك هو ماشي نقد، هو فقط فكرة. من قبل وانت كتحدث ما هضرتيش كاع على تقاسم شي اعباء الرجل مع المراة. مثلا هضرتي على ان المراة مطحونه برا ولداخل، علاش واش كندخلوا لداخل بجوج ما كنتعاونوش بجوج؟ وما غيبغيش الراجل، حيت الراجل الظروف تغيرات وهو ما باغيش يتغير. اذا ما غيقدمش تنازلات. علاش ما يقدمش تنازلات؟ ما يقدمش تنازلات حيت ورث. اذا هنا فين خصنا، على هادشي خصنا نخدموا. الراجل نردو تا هو مراة، صافي نخدموا على هادشي هذا صافي. لا ماشي هذه الفكرة دكتور، الفكرة هي ان وعلاش ما نخدموش على الحاجة اللي جربناها هذه 60 عام وكانت ناجحة؟ علاش ما نخدموش؟ علاش بغيتو تجربوا شي حاجة اللي المراة الراجل تحولوه؟ لا ماشي يتحول، وانما يقبل انه يبدل بعض الممارسات اللي ما غتنقصش من الرجل. بحالاش؟ بحال مثلا انه يساعد المراة. واين العيب انه يساعد المراة انه يغسل الماعن ولا يطيب الغداء؟ ما كاين حتى مشكل. بزاف د الرجال كيعتبروها عيب ونقص من الرجولة. هادشي اللي بغيت نقول لك، حيت كل المراة يعني التربية ديالنا خص يدخل فيها، وهادشي ما كانش شحال هادي مع الاسف. اجي الا قدرتي، الا طيبتي بحال اللي غنطيب انا نتحداك. يلا انا ولادي الذكور كيطيبوا احسن من اختهم. ماشي ضد انك تدخل الكوزينة او تشتغل او تعاون المراة، ولكن راه كل واحد خصو يبقى عنده دور وخصو يكون عارف الاهمية ديال. ولكن المجتمع، حنا في مجتمع راسمالي ليبرالي غيرنا ما هو macro، اذا automatiquement داك الميكرو تا هو غيتبدل. لا غادي نبعدوا على الهوية ديالنا، ما خصناش نغيروا. اذا خصنا نقاوموا. الحلقة المفقودة هي المحبة. باش كتكون المحبة نقدر نقوم بادوار كثيرة ونتسامح معاك وانت كذلك. ما عرفتش انا هذه فكرتي بكل شي. دابا كيفاش كنهضروا على هادشي هذا اللي كيفاش كان كيقيسنا.